الرجاء، برافو جديده، برافو زكريا عبوب. ماتش كبير زكريا عبوب، 2-0 contre الرجاء ماشي سهله، واخا match huis clos، match زعما الصراحة ماتش اللي جديدة كيستحقوا فيه انهم لا. يرجعوا. شوف، جديدة يستحقوا، oui، باش ما نكذبوش. راه هاد الطريق ماشي طريقه تنقول لك، ما عرفتش كي نقول لك اخا نبيل، حتى ديك الاجواء ديال هذاك الماتش ما تستاهلش يكون هذاك الماتش. نعم، بارد. هضرنا ماتش. قبيلة على الجمهور، قلت لك هذه ما راه تفرجتي première mi-temps، ال rythme تنقول هادو يبقاو بحال هكاك. لا، في كانت عندك كاينة la possession، الكرة، كانت عندك شوية د la possession محاولات ولكن لا عقيمه. والو. عقيمة. ما كاين لا محاولات، ما كاين لا هجمات، ضربات من ال centre دخلوا بها برا من هنا ولا ما كان والو. كان اللي marquer غادي يربح. balle arrêtée، but. كان اللي عرف marquer يجري. في الماتش جديد اللي زكريا غادي عرف marquer، اللي marquer غادي يربح. شفنا les déchets في les passes من الرجاء، شفنا بزاف ديال الحوايج. ما الرجاء شوف، حنا ماشي نهضر على الرجاء بحال هكا باش نهاجمها، بالعكس، راه الجمهور ديالها راه عارفه، راه كارثة اليوم في ال défense ديال الرجاء، في les milieux حرام. الدري زريد هضرنا عليه قبيله، لعبوا la gauche وعندك لعاب مزيان بالعامري سعيد، اسمح لي، لقد- عندك خفيفي اللي سعيد. مزيان، لعب ديال les matchs l'expérience، حاطو بونشو شو شحال هذوك، وعندك عارف انت عندك problème في la défense تلعب هذوك واخا مواتين نلعبهم والله تلعبهم. بنادم يحزم ويطلع. واسمح لي، وانت حاطهم انت خاصك باش مدخلهم. تنشوف هذا الماتش اليوم ديال واحتراماتي الجديده، داروا ماتش مزيان وكانوا يربحوا وستالوا ربحوا. اما الرجاء راه حتى كره من غير وحده ديال النجار يمكن ولا ما عرفت شحال جوج هذاك الشيء ضعيف. occasions، ما اسمح لي. هذاك الشيء ضعيف. ضعيف الصراحة. milieu راه نبقاو نعاودوا نعاودوا نفس ديما. الهضرة. راه هادشي اللي كاين، نعاودوا نفس الرجاء الهضرة. كدوي على كل ماتش كاين والو زعما. ما نكذبوش. كان ربح contre المحمديه، داك الدري المعموري يبان مزيان اليوم عاوتاني ما بديتيش به. دخل كان مزيان، تا دخل دار ماتش عاوتاني تا هو زوين، ما ça va، المهم مزيان. غير هو باش نرجعوا للاكراهات الدراري، انت par exemple اليوم لاعب النجاري معاد، نقولوا ما عندكش la doublure ديال النجاري ما كايناش. وفين لا لعب اخويا حمزة النجاري موعد؟ اسمح لي قاطعك. بدا بالمعموري. حمزة لا كنتي لاعب النجاري موعد ولا بلعاملو ولا بخافي واخا يكونوا موعدين. الله يرحم بك، انا لعب معاك بهم. اخويا سعيد، انا على حساب هذاك راه كارثة اخويا في شي le point- ال défense. le point اللي قلتي عرفتي لي. دخل الصاد 2 متر كنديو واحد الكواري راسو راس poteau. راه ما راه ما يجي. l'équilibre، راه l'équilibre مشى ليه باريس. قبيلة حاليا باش ما نهضروش، باش ما نكذبوا على عباد الله، هادشي راه باين. لكن نبداو نعطيو اللوحو في الورد، لا الرجاء مزيانه ولا الوداد ولا les FAR ولا هاد، رانا نكذبوا على راسنا. هادشي اللي تفرجنا في ال niveau اللي لعبات به الرجاء اليوم مع جديدة جد متوسط. الله يرحم لك الوالدين اخويا حمد. عاوتاني خليك تسالي اخويا سعيد، انا والله. قلت لي غادي نتحمس والله. وخليتك تسالي. والله يعني والله يا اخويا ما اقسم لك بالله اخويا نبي فين تعطلت جاي اخويا حمزة نقول شنو غادي نقول عاوتاني على الرجاء ولا هذا الماتش. هذاك الشيء اللي غادي شفتي. نقول. هذاك الشيء اللي شفتي اخويا سعيد. اش نقول عاوتاني؟ ما بان لي والو، ما كاين، ما علاش تهضر، ما كاين والو. واش بالك حمزة؟ واش نكذبوا على راسنا؟ انا ما غنختلف مع سعيد في حتى شي حاجة في هادشي اللي قال، غير هو كنرجع ديما وتنقول اخويا الضعف اللي عندنا في التركيبة البشرية، عاد باش المشاكل اللي وقعت للفرقة، عدم الاستقرار التقني اللي عندنا اخويا نبيل، كثرة المدربين، دابا دوزتي حتى 3 وداخل في الرابع. راه تقريبا الرابع. داخل في حسيتي الرابع. جناني. يعني ما عندكش vision claire، فهمتيني؟ ما عندكش اهداف، اشنو بغيتي؟ الاستراتيجي ديالك شنو هي؟ شنو عندك؟ شنو انا اللي شكون كيهمني اخويا نبيل ديما تنقولها لك، انا ما تيهمني غير ال terrain، ce qui se passe dans le terrain اخويا نبيل، هذاك الشيء لا يرتقي. الواقع، oui. باللغة هذه اللي ولات جديدة دابا، هي واحد المصطلحات جديدة، هذاك الشيء كيحشم اخويا نبيل، كيحشم. شنو دير في ما زعما الصراحة. le sens propre زعما، فهمتيني؟ كتكون كتفرج في فرقتك اللي عزيزه عليك اخويا نبيل، واحد الوقيته تتحشم. ولكن شنو غدير؟ دابا حنا ندويو بالعقل صافي، غوتنا تاعينا وفهمتي، ولكن دابا ندويو بالعقل صافي. دابا اللي طرا العقل هو خصك تفك من هاد les choix اللي درتيهم لراسك اخويا شكون نبيل. غتجيب؟ ما عندك فلوس دابا، حاب شوية، ما عندك فلوس، ما عندك موارد، ما عندك ما تبيع، ما عندك متبوع ب la Ligue des Champions، يعني انت مقيد هذوك اللعابه في la liste عندك، يعني خصك تلعب بهم. غير عطوني دابا قول لي شي بزاف، واحد. oui، دابا انت فهمتك يا حمزة، بغيتي oui. تمشي تجيب دابا يا غوارديولا، مشي تجيب مورينيو، ولا بغيتي تجيب احسن مدرب في الدنيا دابا يا خويا نبيل، اش غيقدر يخرج لك من groupe اللي فيه يلاه 9 10 مزيانين 11 valables؟ même pas. ولا مشى حتى هز لك شي واحد فيهم رجليهم. مشكل. مشكل. وهادشي اللي شفنا. وكي دابا هادشي اللي مشكل. شفنا اليوم، شفنا ادم ضعيف اليوم. وكي حمزة حتى هاد شفنا العشرة. ادم ضعيف اليوم، وشفنا المدرب مخليه. بزاف، oui. ماشي واش مخليه حيتاش هو ما شافوش زعما راه ضعيف، راه مخليه حيتاش ما عنده والو تما. ما عندوش البديل. ولكن واخا مزيان دابا، هذا مزيان. شفتي النجاري ما عاطيهش. ما عندكش شكون اللي غتدخل، دخل شكون اللي غتدخل. غنضربوا ونشوفوا غنبداو شكون نجبدوا اللي في السميات، غنبداو نجرحوا في عباد الله عاوتاني. فهمني milieu terrain عندك عريان، اضعف نسخه كنقول لك راه من نهار تزاديت نبيل. راه ما تنزيدش فيه، راه ما تنزيدش فيه اخويا نبيل. راه يفكروني الرجاويين ياك خوتنا، بغيتهم الوداديين يقولوا لي انت راه كتخربق، راه كان واحد ال milieu ضعيف في الرجاء حنا وداديين وعاقلين عليه. كان كبيري تما 6 و8 عمرني 6 و8 جوج قاسمات. اش جبدوا 6 واش جبدوا يلاه جبدوا هشام مصباح نزيدوا شنو وترجع من ظلمي وانت يا غادي وكان يتفرج فيهم زكريا عبوب مسلوب سعيد فتاح داودي السفري شكون بغيتي تجبد؟ زيد الراقي كوكو شاكير شادلي شاكير شكون اهولو اهولو والله ما يوصلوا ل5% ديال. لا دو رجع لور جريدو السلامي ومصطفى خالد وهذا الرياحي عمر النجاري milieu تيحنتك وانت نسيتي هادشي، نسيتي الرياحي ونسيتي النجاري ونسيتي مصطفى خالف ونسيتي هذوك بوحدهم اساطير اخويا حمزة، هذوك بلا ما تهضر عليهم. واخا عطاني جمال السلامي جريندو واخا هادو ماشي مشكل، حنا عطاني 6 دز زرك في ما كاينش ماشي زرك، ملي كيشدها كيتفتح بها بحال كيدير بوده وكيرجع اللي حداه ماشي كيدور. عقلتي حتى لا ما كاينش كتجبدني انا الله يرحمك انا صاحبي انا كنجبدك الله يرحمك الوالدين. انا لا انا كندوي على بورزوق، انا بورزوق سعيد راه كيشدو وكيدور بها بيربي 100,000 تولي صالحي حفيظي زعما عرفتي شنو وسعيد والله ما عمرو خداها واقف. ها هو تنقولها ليه طالون ما تياخذهاش واقف وكيدير طالون حمزة orienté ما عمرو خدا كره واقف. القصة الاولى طالون رجع دابا رجع عند سعيد ما كيبغي يخرج عندك ما تيبغي ي décrocher عندك. شوف la réception ديالو واش عمرو خداها واقف وكي orienter عنده كيجيب لهنا. ولكن خويا حمزة عاوتاني راه ولكن هذيك لا ما تلوحوا لي بقاو ديروا لي داكشي والله العظيم. لا نساوني انا نقول لك اللي كاين. عرفتي اللعابه اللي كانوا معاك راه قبل ما يعطيها لك تيهضر معاك اخويا نبيل، راه كتلقى موراك جري ندوز. يلا واخا مزيان دابا بوده تهضر معاه يدير مزيان، الا هضرتي مع بوده اش من يهضر معاه راه تخربق عليه ما تيسكاني ما تيدير والو تخربق عليه تيهضر معاك تيلعب بحال هكا تيلعب بحال هكا تيلعب بحال من الصغر اخويا نبيل. جدات عنده ضعيف في ال marquage، هو اللي كيتحمل المسؤولية ديال البيت الاول في ال marquage. طلع فوق منه طلع من الماء راه شدو شي واحد بحال شي واحد piscine غرق وطلع وعاود هبط راه بحال هكا كبير. حشومه صاحبي شوف دو معايا على choix. حنا تنقولوا هذا الشيء بولكسو تا هو ميت لك هو معصب تيلعب معصب بالك تياخذ الصفرات بالك تياخذ الصفرات وشدوا اليوم هذاك l'excentré gauche اللي لعب حداه اليوم انا داير فيه غزاوه. راه بالعامري راه بالعامري يدخل مع مضيع كره واخا يكون حدا اربعة عاد وقيته شدوه ما لقاش معاه من بيض خرجت لي ال touche بوحدها اللعيبة ديالو بغا خرجت ال touche قال لي تيقول لي سير قال لي طلب تمايا قال لي زيد قدام ولا تيوريهم هما فين يطلبوا فهمني انا باش نبين لك راه بنادم لعابه واقف واحد مورا الاخر وبدا متكلخ. شفتو بنادم متكلخ حتى ligne de passe ما محلولة حتى شي حاجة والو او la réaction ماشي تكلخ. ولكن اخا نبيل ما كايناش نبيل دابا اللي يهمك هو رده الفعل اصاحبي انت خاسر يعني انت خصك تشد الدفاع تخنقها تمايا ت conserver تلقى حلول ما لقيتيش حلول ب un jeu direct تنوع تهبط تربح deuxième ballon. عندك problème في défense، عندك حمزة عندك problème في ال défense، الرجاء عندها problème في défense. اليوم راه شتي ديك ال défense راه ما عندهم لا timing ما عندهم راه احتراماتي لخويا العراسي وخويا راه ماشي نهاجمكم غنقولها لكم من هنا، ولكن راه حشومه بهذاك ال niveau تلعبوا في الرجاء صافي. واخا واحد السؤال للامانة نتوما ما نسوكوش كمحللين ولا كناس كتهضروا في الكره غا كلاعبين دزتو من هاد les expériences مع الفرق اللي لعبتو فيهم. للامانة شنو اللي كيخلي اللاعب يوصل لهاد الحالة هادي؟ شنو هي الحاجة اللي كتخلي اللاعب؟ بزاف ديال الحوايج. لا عطيني كاينه حاجة. اول حاجة باش ما نضروش باش ما نتكوش على اللاعب. واش الفلوس؟ لا من غير الفلوس، هي الفرقة فاش تكون دايرة. شنو هي المدايره؟ لا شرح لي المدايره. الفرقة ما دايراش العاقه. واسمع من غير العاقه ما تكونش les résultats ما تكونش المشاكل، راه بنادم تيدخلوا الشك. غنقول لك اللي كاين شي دابا كون كانت شكون اللي كيدير النتائج السعيدة؟ اللعابه هما اللي يديروا النتائج. دابا هاد النتائج كون كانت عند الرجاء دابا راه ما تهضرش على العراس. واش النتائج كيطيحوا من السما على هاد اللعابه هادو؟ ترى هما اللي تيديروهم، ترى خصك تخدم عليهم. هما اللي تيديروهم، ولكن ما قادينش يديروهم. هما ربحوا محمد بن 3-0. علاش ما موتيفيهمش وديروا انطلاقة؟ علاش ربحتي تواركه؟ ربحتي deux matchs صح، تواركه صح، deux matchs ماشي شي عاوتاني. ولكن ربحتوهم بلا اقناع. oui oui ما تكذبوش على راسنا. راه تواركه كون دات راسها في الماتش راه ما تربحهاش. تواركه كون ما هبطاتش ال rythme مورا عجلها الجمهور. دخلوا راه حقروا الرجاء بهاد الصفة، حقروا الرجاء. الجمهور عجلهم. تواركه حقروا الرجاء. هبطوا la garde. الجمهور مشى هبطوا la garde. هبطوا la garde. هبطوا la garde. محمديه ربحتيها، oui ربحتيها، ولكن محمديه دخلوا تقول لك جوج buts. اكون ماركو دوك جوج تلقى مشكل تقلب على التعادل، تقلب على عنده الحق، عنده الحق. نقول لك اللي كاين اليوم مع جديد راه واحد راه خاوي، كلشي اليوم مع جديد راه poteau خاوي، اليوم جلس على هذاك وطلعات عاد اليوم مع جديد فيها hors-jeu. اليوم مع جديد اخويا حمزة راه ما كانش l'occasion بعضياتهم بزاف، وراه كانوا يماركيو عليك مرة ما جوج. mais جديدة لعبات احسن منك la deuxième mi-temps خويا سعيد بزاف. جيرا مزيان عبوب، برافو عليك اخويا. جيرا باش ما نكذبوش، راه تنقول الهضرة، انا الهضرة راه ما تنهاجمش الراجل، تنشوف عيني وتيشوف الجمهور. ماركا عليك في الدقيقة الاخرى، الله يرحم الوالدين. كان يزيد، كان يخرج بثلاثة sur coup de pied arrêté. تجي شي انت la deuxième mi-temps شي خرجتي نجار ودخلتي خفيف، ما عرفتش كيفاش يتماركا عليك عاوتاني. وبخفيف وتتماركا. شوف باين واش دخل لك هو في الاخر، اولا شحال جديد اللي كتقلب الثالث، واحد مخرج النجار مدخل خفيف، هو مدخل لك الهنوري. انا دخل كانب الصاد، دخل احسن منه. الصاد دخل احسن منه. الهنودي ماشي الهنوري، الصاد دخل احسن منه. واش هذاك l'attaquant اللي كان عند جديد راه كان مزيان، l'attaquant كنت يلعب بالضرب مزيان، باش حنا ماجي اللي لعب مزيان اخويا، ماجي كان مزيان، فارس كان مزيان، لا رياض هو ال capitaine، كان مزيان، العرجون لعب دار ماتش كبير، c'est normal. اليوم الحناوي العرجون دار ماتش كبير، والهدودي بجوج داروا ماتشات كبار. حمزة اسمح لي حتى بيساك حتى هو كان مزيان، شي الهدودي والعرجون c'est normal يكونوا مزيانين اليوم، لاعبين واحد الفرقة اللي كبروا فيها وولادها، غادي يقولوا في راسهم اش يقولوا دابا، راه حنا باقي نلعبوا دابا في فرقتنا على حساب هاد اللعابه اللي كاينين دابا، ماشي بوده ولا العرجون، ماشي des choix meilleurs، الراس ولا الهدودي، برافو باش ما نكذبوش، عنده الحق سعيد، ماشي des choix meilleurs عليهم هما، c'est normal يديروا ماتش كبير بزاف. ها واحد ال tacle ديال الهدودي قبيلة راه مع فرقه اخرى ما يديروش كاع، وجو deux passes، وجو deux passes، لا مزيان ملي جبت هاد النقيطه هادي اللي عطا بوغرين، عطا بوغرين، لا بلاش مزيان ملي جبت هاد النقيطه عطا لساخو الهدودي الجاري من بعد. وحمزة راه عارف هادشي، الهدودي ما تبروبوزاش على الراجل، bien sûr بجوجهم حتى العرجون ما تبروبوزاش على الراجل، بجوج العرجون، بجوج كانت la priorité الراجل، بجوج العرجون وجاي libre. احتراماتي لهدودي على راسي، الهدودي احسن معاهم العرجون مع بوده، ملي مشى لك مقدام كنتي تاخذ هدودي و déjà لعب معاهم، هما كيلعبوا مع بعضياتهم، وربحتي به تيترات الهدودي، مالك الهدودي راه كان عندك حركاس والهدودي ومقدام، مشى لك حركاس ومشى لك مقدام، بقى عندك خفيف اللي جبتي ذاك العام ودير معاه الهدودي. على الراسي c'est choix ضعيف، هو اللي حداه حمزة choix ضعيف، وهذاك اللي حداه تا هو ضعيف، وهذاك اللي حداه تا هو ضعيف، واللي كاين في ال banc de touche اضعف منهم لا بالدي، وكاين واحد باقي كاع ما شفناه تا هو، ما عرفتش غنحكموا عليه باقي ما شفناهش، غنبانوا بحال حتى حنا لا والله ما تنهاجمهم اخويا نبيل، كنشوف حنا كندويو على داكشي اللي كنشوفو اللي هضرنا عليهم دابا تنقول لهم بحال هكا، هادو كلهم ضعاف، هاد الاجانب بعدا اللي عندنا كلهم ضعاف، شاد الاجانب كما قال حمزة كل شيء، شاد لعاب ديال deuxième choix نبيل، واحد لاعب مع الفراج لعب مع الشادي وما بيديو، ما يستحقوش يلعبوا في الراجل، يعطيو لي 4 ماتش 5 ماتش يكونوا مزيانين والله تيسكتوني، ما بقاش نهضر عليهم انا. انت دابا حسوا بهذاك ال tenue اللي لابسين خرجتي بالنسبة ديال 50% من الصراع ديال البطولة. واخا صراحة ما عندناش ما نخبيوه صاحبي، ما عندنا ما نخبيوه صاحبي، اش غنبداو نكذبوا على بعضياتنا صاحبي. احنا ديك العام كنت اكبر المتفائلين، انا تنقول غادي نجيب ما من فوق السبع، عارف كانوا عندك اللعابه، انت عارف اش كنشوف وعارف شنو كاين تما. دابا شنو كاين اخويا نبي، عيينا من موتيفيو في هذا ال groupe هذا ونقولوا لهم الدراري زيدوا، الدراري خدموا، دخلوا معاكم الدراري الجداد، وراه عندكم باش، عندكم فرقه كبيرة، عندكم لوغو كيخلع، عندكم جمهور قد ما مايلو، ولينا ماش كاينه الفلوس، اشنو بغيتو؟ واخا واحد السؤال صغير، الكره ما كايناش باش نهيو النقاش، واش كاين امل؟ واش ملي كيوقع بحال هكا وكتفكك فرقه ما تبقاوش نتائج والكره ما كتبقاش دايرة في واحد الفرقة اللي كانت دايرة قبل، واش كاين امل على ان هاد الفرقة بهاد اللعابه يعاودوا يرجعوا لل niveau ديالهم اللي كان؟ واش كاين امل ولا ما كاينش؟ كاين امل واحد بشرط، الحقيقة بغيت الحقيقة بشرط، ما تكذبوش عليه، بشرط يمشيو شي 5 اللعابه ويجيب لي 5 اللعابه مزيان ومدرب مزيان. الله يسهل عليك. واش كاين امل يا حمزة؟ كيف ما قال سعيد خصك تقوي المجموعة ديالك اخويا نبيل، au moins خصك تليبيري واحد، au moins كيف ما قال سعيد 5 6 joueurs اللي كاينين تمايا، الاجانب كلهم عندك كتضيع فيهم اخويا نبيل، كلهم ضعاف، حتى واحد ما يستاهل يلبس tenue ديال الرجاء فيهم، حتى واحد ما قدم الاضافة فيهم. عطيني واحد اللي لعب معاك ماتش مزيان اللي هو ساخو، والماتش اللي دار معاك مزيان راك خسرتي فيه ب2-0 مع الجيش. الماتش الوحيد اللي بدا به وكان حسينا به زعما كان وكل شيء. وكيف ما كيف الامل، كيف قلتي اخويا، الامل، انا بغيت الامل، كل شيء في يد المجموعة نبيل، ديما تنقول لا الكره، لا اسمعني، ماشي ما كدويش على المجموعة، كدوي على تاريخيا الكره، واش كاينه فرقه كتفك وكترجع غادي تعاونها، غتعاونها ب les choix، غتعاونها ب des choix صحاح، غتجيب لها لعابه مزيانين اصاحبي، وغيفيقوا هادو، وهادو غادي بزمن راه مزيانين اصاحبي. نبيل شي الا ما جلسوش مع بعضياتهم وصفاو بيناتهم نبيل، راه كيبان لك كاين مشاكل في ال groupe، كيبان لك كاين انقسامات. ما بقاش ديك الصفة، ما بقاش. ما بقاش، راه كتبان اصاحبي. انا ما تنبغوش اصاحبي نبداو ندويو في الخاوي اخويا نبيل، ولكن كتبان كلها كيجر بلاصتو، فهمتيني؟ ديك الروح اللي كان ذاك العام وداك l'engagement اللي كان مع الفرقة ومع الجمهور ما كاينش، ما كاينش. حتى ذاك العام اصاحبي راه كنتيقوا فيهم اصاحبي مهما كانت الظروف اخويا نبيل، كنا كنتيقوا واخا يخسروا، ما خسروش، لا واخا يديروا شي تعادل مثلا ولا شي، كانوا واحد نهار اكادير مثلا، سلسلة الانتصارات فيها 12 ماتش اخويا نبيل ولا ما عرفت شحال، لا بقيتي عاقل عليها ب la Coupe du Trône ديالها. جات واحد الوقيته تعادلوا مع اكادير وتعادلوا مع بركان في بركان، وبدا كيشك شوية في الاول نبيل في l'aller، فهمتيني؟ بنادم في l'aller بقى بنادم، بقينا مامنين لانه كتشوف واحد un fond de jeu، كتشوف طريقه كتوصل بها، كتشوف استحواذ، كتشوف اللعب، كتشوف l'ADN ديال الفرقة، كتشوف العام باغيين، كتشوف بيوت، كتشوف قرارات ديال واحد السيد تما ما تيضحكش. واحد الوقيته ولينا كنستغربوا كيفاش الزرهوني اللي كان بالفورمه كبيرة هو اللي هز فرقه ب l'aller، هو بركو، وشفنا علاش، شفنا بان موهوب كيدخل هو وبن عياد كيديروا الفرق، oui شفنا كيفاش مبارك طاحت الفورمة ديالو جلسوا لعاب زريده، كان شازي، كان واقف على الفورمة ديال كل واحد، فين ما كطيح كيدير لك واحد la forme du moment، كل واحد كطيح كيحترم بزاف. زيمباور قال لك يقدر يرجع، ولا كانت هذه واش هضره قريت عليه شوية، قال لك رجعت، قال لك بالعكس ويرجع بهاد خلصوا لي اللعابه ديالي كاملين وجيبوا لي لعابه اخرين مزيانين ونقدر نرجع الراجل. كيفاش بعد هضره خويا سعيد؟ هو ال salaire هو اللي ال salaire هضره، وحتى شي حاجة ما رسمية خويا سعيد، ما كاين اي حاجة كتشوفها خويا سعيد هضره ديال les réseaux sociaux، شي حاجة اللي رسمية خارجه من عند المسيرين ديال الراجل راه ما كايناش اخويا سعيد. لا وكيدوي معاه حمزة، كاين شي حاجة سولتي شي مسير ديال الراجل على زيمباور عطاكم اجوبه على زيمباور ما بغاش يجي الراجل، ولا علاش ما نجحش المفاوضات على مع زيمباور؟ ودوي معاه حمزة، حتى حاجة ما كاينه رسمية اخويا نبيل، كاينه الهضرة ديال رسمية رئيسيني، كاينه الهضرة ديال الفيسبوك وكاين لا فهمتيني، حتى حاجة ما كاينه. وتا لا كان غيرجع هذا السيد، تا لا كان غيرجع هذا السيد ما خصوش يرجع في هاد الظروف. صافي هضرنا عليها، ما خصوش يرجع في هاد الظروف. les choix ديالو ضعاف اصاحبي، اش غيخرج لك منه هاد زيمباور هذا، اش غيدير لك حمزة خويا؟ كما قلت خليه يعتصر. شوف شنو هو عندك ما دير من هنا الميركاتو، دير الحل لراسك. هلا لا كنتي مدرب الرئيس ديال الرجاء وتتغير على الفرقة وعلى داك الجمهور ديالها، سير اخويا قلب على مدرب ولا خلي شي مدرب ود الفرقة وجيب لي لعابه صحاح، راه تابعك Champions League، تابعك هذا، باقي عندك 3 ماتش اللي ماشي ساهلين. انت عندك ماتش مع المنافس مع بركان في terrain، ها هو ماتش الجاي الحد. وبهاد ال niveau راه اسمح لي دير مع بركان دابا، يلاه تقول لي نتمناو راه الكره عندهم دابا، لا بغاو الفرقة ديالهم تنوض، راه باين. شوف بلا ما نغطيو الشمس بالغربال، اللي خاصو يتحيد خاصو يتحيد، خاصو يبقى خاصو يبقى. الفرقة راه ماشي حنا نهضروا عليها، راه تاريخها والقابات يهضروا عليها اخويا نبيل. صافي حيدوا بركة من السينما كما تنقولوا. الراجل راه بهذا ال niveau راه راكو كان الجمهور اليوم ما تلقاش شي كارثة عاوتاني. oui نهضر معاك، ربحتي deux matchs، احتراماتي الجديدة اللي داروا ماتش هما مزيان. عقلتي الدراري قلت لكم لا مشيتي ضيعتي نقطة من هذا ال virage هذا، راه ما غادي تخرج رسميا من وانت دابا بديتي اخويا نبيل كتبعد، انت بديتي كتبعد دابا، بدات تتبان لك طريق طويلة عليك دابا. واخا نمشيو.